ايجار عيد، بدي اواعي العيد هلا اشتري. وين فكر حالك رايح؟ تيتي انت هون؟ ايه انا هون. شو بدك يا تيتي؟ بدي اشتري اواعي العيد. لا والله انا بنقي لك. يا تيتي بس انت ذوقك مو حلو. مين قال لك ولك؟ خلص خلص يلا امشي نروح نشتري يلا. يا الله من وين طلعت لي تيتي؟ هاك انا بدي نقي لك اواعي العيد. يلا امري لله، العيد مبين من عيديتك اصلا. هنا اشتري اواعي جديدة للعيد يا الله. والله حلوة وهي حلوة. هات لورجيهم لتيتا. يا تيتا يا تيتا شوفي نقيت كنزة حلوة وقميص كتير حلو. شو الذوق بدل ما حلو، تعال شوف ذوقي ما احلى. هدول احلى موضة هالسنة والله، لبسهم طلعوا احلى. والله يا تيتا هدول ما حلوين، يعني ما بعرف انا حبيت هدول. مو على كيفك، بدك تلبسهم وتجربهم. يعني هذا حلو يا تيتا؟ شوفي شوفي شو مبهدل. لا حلو، بكرة كل الناس بيقولوا لك من وين شاري. انا اصلا بعرف بالموضة اكثر منك. اخ منك يا تيتا، من وين عم تطلعي لي؟ تقولي عم تطلع لي بالسحبة هي تيتا. يا الله من وين عم تطلع لي؟ يا الله من وين؟ مو عاجبك؟ يا خلص جبت لك واحد ثاني. قيسه قيسه. لك يا تيتا هذا اصلا كثير كبير، ما حلو. لك والله كمان ما حلو يا تيتا، شوفي شو كبير. لا هذا مو كبير، هذا بتلبسه السنة الجاية واللي بعده واللي بعده. شوفوا يا guys والله حتى هذا ما حلو، ولا هذا حلو، ولا هذا حلو، ولا هذا حلو، ولا هذا حلو. اخ من هالجيل ما بيفهم بالموضة. والله يا تيتي كلهم مو حلوين، ما عاد بدي اواعي، خلص بطلت. إيه، قضي العيد بلا اواعي. اصلا العيد مبين من عيديتك والله عارفة.